قلت له في ايه يا ناصر؟ انت سامعني ولا مش سامعني؟ مالك؟ قال لي ايوه سامعك يا هانم. قلت له طيب ثواني هغير هدومي في الاول واستناني هنا. ودخلت علشان اغير هدومي، قفلت الباب على نفسي ولسه بشيل الفوطه من على راسي حسيت ان في خيال ورا الباب، باب الأوضة بتاعتي، وكأن في حد بيبص عليا منه من ورا الباب. وسمعت زي دبدبة رجلين بتمشي بسرعة من قدام الباب. فتحت الباب بسرعة ببص على ناصر. أنا دكتورة سالي وعندي 42 سنة، على قدر عالي من الجمال، وعندي ولدين بيدرسوا برا مصر وعايشين مع خالهم برا، وفترة الأجازة بينزلوا مصر. جوزي بيشتغل مدير عام لمجموعة مطاعم مشهورة وعنده حوالي 50 سنة، وبيرجع من شغله الساعة 11 بالليل. من حوالي سنة كده اشترينا فيلا جديدة في مدينة معروفة، ومحدش عايش معانا في الفيلا غير أنا وجوزي، وأنا ببقى طول اليوم قاعدة لوحدي بحكم شغل جوزي، علشان هو بيرجع منه متأخر قوي. ومع الوقت احتاج يكون عندنا بواب للفيلا، يعني يعمل أعمال النظافة اللي حوالين الفيلا ويظبط الزرع، ولو برضه احتجت طلبات يجيبها لي. فكلمت جوزي وقلت له عايزين بواب يراعي الفيلا ويهتم بيها. جوزي في البداية رفض جدا وقال لي مش عايزين حد غريب يكون هنا، وانتي واحدة ست وبتقعدي لوحدك. قلت له ليه؟ طب بص حوالين كل الفلل اللي حوالينا يعتبر مفيش ولا فيلا من غير بواب. قال لي طيب سيبينا افكر في الموضوع ده وارد عليكي. ولبس ونزل الشغل، ولما رجع من الشغل سألته ها فكرت؟ قال لي ماشي مفيش مشكلة، بس احنا مش اول واحد كده هيجي نختاره على طول، لازم نشوفه الاول كويس ولا لا. قلت له تمام مفيش مشكلة. قال لي ان هو لازم يشوف حد امين. قلت له ماشي اللي تشوفه. قلت له طب هتكلم مين او هتعمل ايه علشان نكلم الناس دي؟ قال لي بصي هنعمل اعلان على الفيس. وبالفعل نزلنا اعلان ان هو مطلوب بواب للفيلا في المكان الفلاني، وجوزي كاتب شرط ان هو يكون متجوز ويجي بأسرته، يعني أسرته تكون معاه، ويا ريت أسرته ما تكونش عددها كبير قوي، يعني أقصى حاجة طفلين. نزلنا الإعلان في كذا جروب وحطينا رقم التليفون. جوزي جاتله مكالمات كتيرة قوي، وحددنا ميعاد يوم الجمعة نعمل انترفيو للناس اللي هيتقدموا علشان يكون هو قاعد فيه ويكون يوم أجازة يعني زي يوم الجمعة. وبدأت الناس تيجي لجوزي وبدأ يقابلهم واحد واحد. وبعد ما خلص قال لي بصي مفيش غير واحد بس هو ده اللي أنا حاسس إن هو هيبقى كويس ومحترم، الباقيين عندهم أشغال تانية برا ومش هيراعوا المكان. قلت له تمام تمام اللي تشوفه. وقلت له اللي اخترناه ده هيبدأ معانا طيب من امتى؟ قال لي انا قلت له امشي وهبقى اكلمك، واول ما اكلمك تجيلي على طول. قلت له طيب. بعد كده قلت لجوزي طب اللي انت كلمته ده او هتكلمه هيجيب مراته ولا لا؟ قال لي تصدقي بالله انا نسيت. وراح جوزي مطلع تليفونه ومكلمه. قال له تمام، انت تمام يعني بالنسبة لنا وانت اتقبلت، بس يا ريت تجيب مراتك معاك وانت جاي. وبعد حوالي 3 ايام كده جوزي كان في الشغل وانا كنت في الفيلا لوحدي، ولقيت جرس الباب بيرن. بصيت من البلكونة لقيت شاب كده عنده حوالي 30 سنة بيقول لي انا. بقول له انت مين؟ قال لي انا ناصر البواب الجديد بتاعكم يا هانم اللي اتقبلت. قلت له ايوه ايوه طب ثواني هنزل افتح لك الباب. ونزلت فتحت له الباب. قلت له تعالى اتفضل، انت اسمك ايه بقى؟ قال لي انا اسمي ناصر. قلت له وانت عندك كام سنة يا ناصر؟ قال لي انا عندي حوالي 35 سنة يا هانم. قلت له هو انت اشتغلت قبل كده بواب؟ قال لي لا انا ما اشتغلتش قبل كده. قلت له يعني انت جاي تتعلم هنا ولا ايه؟ قال لي طب وفيها ايه يا هانم، اللي انت تأمري بيه انا هعمله لك بالظبط. قلت له طيب هو انت متعلم معاك شهادة يعني؟ قال لي ايوه انا معايا الاعدادية بس يا هانم. قلت له طيب. شاورت له كده على اوضته وقلت له دي اوضتك وحط الحاجات بتاعتك فيها، وبعد كده اطلع لي فوق هقول لك على اللي انت تعمله بالظبط كل يوم. قال لي تحت امرك يا هانم. وبعد كده سبته علشان يظبط الأوضة بتاعته براحته، وأنا طلعت فوق أخد الشاور بتاعي. ولقيت فجأة جرس الباب يرن وعمال يرن كتير قوي، مرة والتانية والتالتة. رحت فاتحة الباب عصبية وقلت ايه ده، في ايه يا ناصر؟ كل ده رن؟ مش الواحد من الأدب والذوق يرن مرة ولا مرتين وبعد كده لو ما فتحتش خلاص؟ قال لي أنا آسف يا هانم حقك عليا. طب خلاص بقى هجيلك في وقت تاني. قلت له لا لا تعالى تعالى اتفضل.
أنا كنت كل ده طبعا بكلمه من ورا الباب، وأول ما دخل وشافني بص عليا وكأنه أول مرة يشوف ست في حياته، مع إن يعني ما كانش باين مني أي حاجة. حتى أنا كنت حاطة الفوطة على راسي علشان كنت لسه طالعة من الحمام. قلت له في إيه يا ناصر؟ أنت سامعني ولا مش سامعني؟ مالك؟ قال لي أيوة سامعك يا هانم. قلت له طيب ثواني هغير هدومي في الأول واستناني هنا. ودخلت علشان أغير هدومي، قفلت الباب على نفسي ولسه بشيل الفوطة من على راسي، حسيت إن في خيال ورا الباب، باب الأوضة بتاعتي، وكأن في حد بيبص عليا منه من ورا الباب. وسمعت زي دبدبة رجلين بتمشي بسرعة من قدام الباب. فتحت الباب بسرعة ببص على ناصر، لقيته قاعد في مكانه اللي أنا سبته فيه وما أمشي منه. فقفلت الباب تاني ورحت أغير هدومي، وغيرت هدومي وطلعت. ولما طلعت الناصر لقيته قاعد في مكانه، قلت يمكن بيتهيألي بقى ولا حاجة وظلمته. المهم طلعت الناصر وقلت له انت عارف هتعمل ايه كل يوم؟ انت هتنضف يعني الفيلا كل يوم، وبعد كده هتسقي الزرع اللي في الفيلا اللي جوه وبره الفيلا. قال لي تمام يا هانم. قلت له لو احتجت اي حاجة انا هبقى اقولك تجيبها لي. قال لي خلاص تحت امرك يا هانم. قلت له اتفضل انت بقى دلوقتي شوف هتعمل ايه النهارده. وبعد كده قفلت الباب وراه ورحت علشان انام شويه في الاوضه. وانا في الاوضه فكرت في اللي حصل، قلت معقوله ناصر يكون بيبص عليا من باب الاوضه؟ اكيد انا بيتهيألي. وبعد كده نمت شويه وصحيت الساعه 5 كده تقريبا على رنة التليفون بتاعي. كان جوزي هو اللي عمال يتصل بيا بيطمن عليا وبيقول لي ها عمل ايه معاكي؟ كويس الولد ده؟ وهو جه ولا ما جاش ولا ايه بالظبط؟ قلت له جه وبدأ شغل النهارده. قال لي طيب لو في حاجه ابقى عرفيني. قلت له تمام. وبعد كده قمت علشان اجهز الاكل لجوزي علشان هو بيجي على الساعه 11 بالليل. وانا بجهز الاكل افتكرت ان انا لازم ازود الاكل شويه علشان ناصر يعتبر بقى مسؤول مننا خلاص وبقى فرد مننا. فزودت الاكل شويه. وانا بقى بنده على ناصر علشان يجي ياخد الاكل بتاعه، ندهت عليه مره واتنين وتلاته، للأسف مردش عليا. ببص من البلكونة كده لقيت باب الفيلا مفتوح. قلت هو مشي ولا ايه؟ لا يكون زعل من حاجة او اتضايق. استنيت شوية كده وقلت يمكن يكون راح يجيب حاجة وجاي. استنيت حوالي 5 دقايق 10 دقايق، عدى ربع ساعة، رحت نازلة بقى جري بعصبية. ولما شفته قلت له انت كنت فين؟ قال انا كنت بجيب اكل ليا يا هانم. قلت له انت ازاي تمشي وتسيب باب الفيلا كده؟ مش انت دلوقتي خلاص بقيت مسؤول عن الفيلا؟ انت استلمت الشغل. قال انا اسف يا هانم. قلت له اوعى تعمل مرة كده تانية. قال لي اوعدك ان مش هيحصل كده تاني. قلت له خلاص ما تشيبش الفيلا مرة تانية من غير ما تقولي اي سبب من الاسباب، انت فاهم ولا لا؟ قال لي خلاص يا هانم انا اسف. قلت له طب يلا تعالى علشان تاخد الاكل بتاعك. طلع ورايا على السلم، وطبعا انا كنت طالعة متعصبة جدا. وانا طالعة على السلم كنت هتكعبل وقع، بس الحمد لله سندت على ايدي. وانا بسند على ايدي لقيته ماسك ايدي بيسندني وبيقول لي سلامتك يا هانم. قلت له خلاص خلاص انا كويسه انا كويسه يا ناصر ما تقلقش عليا. قال لي بس اطلعي وانا جنبك اهو. ومسك ايدي جامد وكأنه ما صدق ان هو يمسكها، وفضل ساندني لحد ما طلعت 10 درجات على السلم. وبعد ما طلعت قلت له خلاص كتر خيرك، وشاورت له على المطبخ وقلت له تعالى خد الاكل بتاعك. قال لي ليه بس كده؟ كتير قوي يا هانم. قلت له مش كتير ولا حاجة، ولو احتجت اي حاجة قولي وانا اعملها لك. وانا بعد كده دخلت على اوضتي، ولما دخلت اوضتي فكرت في مسكة ايده. هو يا ترى لو جوزي شافني هل هيوطي يعني وهيعمل كده؟ اكيد عمره ما كان هيعمل كده ولا هيعمل زي اللي ناصر عمله. وليه انا كنت فرحانة قوي كده وهو ماسك ايدي؟ يا ترى بقى هو كان ماسكها قاصد ولا انا بتهيألي ولا هي جت صدفة كده علشان يعني هو بيساعدني؟ وبعد كده الساعة جت 11 بالليل، سمعت صوت العربية بتاعت جوزي، وناصر راح جري علشان يفتح له البوابة. طبعا ما يعرفش شكل عربية جوزي ولا يعرف نوعها ايه ولا حتى شكلها، بس انا قلت له افتح له الباب لان ده البيه جوزي. فراح فتح له البوابة وقال له اهلا اهلا يا بيه، نورت الفيلا وحمد لله على سلامتك. قال له الله يسلمك يا ناصر. وبعد كده طلع جوزي خد له شاور، وانا قدمت له الاكل وكلنا مع بعض. وبعد كده جوزي نام علشان طبعا بيصحى الصبح الساعة 6 وبيمشي على شغله الساعة 7. ونمنا. واليوم التاني جوزي صحي الساعة 6 وراح على شغله على طول. وبعد كده أنا ببص من البلكونة لقيت ناصر واقف وعمال بيسقي الزرع اللي في الفيلا.
ببص تاني كده لقيته قالع الجلابية اللي كان لابسها ولابس بس الغيار الداخلي بتاعه. نزلت له قلت له هو ايه ده يا ناصر؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ هو انت بتستهبل؟ هو انت مفكر نفسك واقف في الغيط بتاعكم في البلد؟ في ناس هنا حوالينا في الفلل وما ينفعش تبقى بالمنظر ده ابدا. قال لي حاضر يا هانم انا مش هعمل كده تاني. وطبعا ساعتها فكرت ان هو منظره من منظرنا وان لازم اشتري له كام طقم كده يعني عشان يبقى منظره حلو. وفعلا رحت الصبح ونزلت السوق واشتريت له كذا طقم. اشتريت له 4 ترنجات وبعد كده رحت ودخلت الفيلا وقلت له خد يا ناصر انا اشتريت لك دول وبقى البسهم بقى. قال لي تسلم ايدك يا هانئ بس كده كتير قوي جمايلك كتير جدا. قلت له لا مش كتير ولا حاجة. وبعد ما جيت من السوق افتكرت ان انا ناسية كده شوية طلبات وكنت عايزة ناصر يجيبها لي بس انا ما كانش معايا رقم ناصر. اتصلت بجوزي وقلت له انت جبت الجرس اللي تحت علشان لو احتجت حاجة ارن على ناصر يجيبها لي؟ قال لي لا انا نسيت. خدي رقمه اهو عبال ما اجيب الجرس. وفعلا اداني رقمه ورحت رن على ناصر قلت له ايوه مين معايا. طبعا لما عرفت ان هو مش عارف رقمي قلت اما اشوف الواد ده بقى اخرته ايه واختبره كده. وعايزه اشوف هو هيعمل ايه لما ما يعرفش رقمي وان رقم غريب بيتصل عليه. قلت له مين معايا نصر ولا ناصر؟ قال لي لا انا ناصر. قلت له طب خلاص شكرا اصل انا بصراحة كنت عايزة نصر. قال لي ما كلنا واحد ناصر ونصر. انا معاكي يا ستي في الاتنين. قلت له لا. قلت له لا خلاص شكرا. قال لي استني بس يعني عايز اخد واتكلم معاكي. قلت له ليه بقى انت مين؟ قلت له طب انت عايش فين يا ناصر؟ قال لي انا عايش في القاهرة. قلت له طب انت متجوز؟ قال لي لا انا مش متجوز. وطبعا ساعتها انا اتصدمت صدمة كبيرة لما قال لي ان هو مش متجوز علشان هو كان قايل لنا قبل كده ان هو متجوز. ولقيته بيقول لي طب انت اسمك ايه؟ قلت له انا اسمي سارة. قال لي عندك كام سنة بقى يا سارة؟ قلت له انا عندي 30 سنة. قلت له طيب اقفل دلوقتي بقى يا ناصر وهبقى اكلمك بعدين. وبعد كده فضلت افكر قلت هو ليه بيضحك علينا؟ يا ترى بيضحك علينا وقال ان هو متجوز علشان نقبله ونشغله عندنا في الفيلا ولا علشان كنا قايلين ان هو لازم اللي يجي يكون متجوز ومعاه مراته ولا علشان يكلمني على اساس يعني ان انا سارة وان لما اعرف ان هو مش متجوز هفضل معايا في الاخر يعني وهفضل اكلمه. لكن في الاخر بقى قلت مش مهم كل حاجة هتبان مع الوقت. وبعد كده ندهت على ناصر وقلت له تعالى يا ناصر عايزاك يا ناصر تطلع لي. وقلت له انا عايزة بصراحة شوية طلبات كده من السوبر ماركت. طبعا ناصر لما طلع حسيت ان هو مبسوط قوي من المكالمة اللي جات له وراح قايل لي تحت امرك يا هانم. قلت له هو انت بتشرب سجاير يا ناصر؟ قال لي لا انا مش بشرب سجاير الحمد لله. وطبعا انا ما بحبش الراجل اللي بيشرب سجاير فقلت له طيب كويس يلا بقى روح هات الطلبات وتعالي بسرعة. وبعد ما رجع خبط على الباب الشقة رحت انا فاتحاله. فضل طبعا متنح فيا برضه زي الاول وقت زي ما يكون اول مرة يشوفني. قلت له في إيه يا ناصر في حاجة؟ قال لي لا يا هانم مفيش حاجة يا ست هانم خدي الطلبات اهي اتفضليها. وبعد كده اخدت الطلبات منه وقلت له شكرا يا ناصر. وقبل ما يمشي قلت له هي مراتك ليه ما جاتش لحد دلوقتي؟ هي هتيجي امتى؟ قال لي يعني كمان حوالي كده 4 5 ايام. قلت له طيب ماشي. وبعد كده ناصر راح نازل وانا كنت بحضر الاكل وشوية ولقيت التليفون بتاعي بيرن. ناصر بيتصل طبعا يعني بيتصل على حبيبته اللي اسمها سارة. طبعا انا ما ردتش عليه في الاول قلت ما اكمل الاكل الاول وعملت الاكل وخلصته. وبعد كده التليفون فضل يرن. وبعد كده رحت رديت عليه قلت له ايوه يا ناصر. قال لي ايوه يا ساره انتي مش بتردي عليا ليه؟ قلت له معلش اصل اهلي كانوا عندي وكانوا قاعدين معايا وما كنتش عارفه ارد دلوقتي. قال لي طيب ما تبقيش تسيبيني كتير كده لازم تردي عليا على طول. قلت له ليه يعني؟ قال لي بصراحه كده انتي وحشتيني قوي. قلت له وحشتك هو انت تعرفني؟ قال لي من غير ما اشوفك انا حسيت ان انا متعلق بيكي قوي وان انا عايز اسمع صوتك. عايز اسمع صوتك على طول. وبعدين انت عارفه انت صوتك حلو قوي. قلت له معقوله صوتي حلو؟ قال لي قوي قوي. قلت في نفسي يخرب بيتك ايه اللي انت بتعمله ده؟ قلت له هو انت عايش لوحدك يا ناصر؟ قال لي انا عايش لوحدي هنا في القاهره. قلت له طب ما زهقتش من الوحده؟ قال لي زهقت طبعا بس مش عارف اعمل ايه. قال لي بصراحه انا نفسي الاقي حد يسليني ويبقى قريب مني وانا هديله عينيا. قلت له ربنا يرزقك ببنت الحلال. قال لي يا رب ادعي لي انت بس. وقال لي انت عارفه ان انا نفسي اشوفك. قلت له بس انا مش ببعت صوري لحد. قال لي علشان خاطري. ولقيته بيقول لي بذمتك انت مش حاسه ان انا وانت متعلقين ببعض وانت متعلقه بيا زي ما انا متعلق بيكي؟ قلت له اه. قال لي طب عشان خاطري بقى انا نفسي اشوفك. قلت له بس مش هينفع.
قال لي بس بصراحة أنا كمان مش هينفع إن انتي تبعتيلي صورة. قلت له ليه؟ قال لي علشان أنا مش عندي تليفون بكاميرا ولا تليفون حديث، عندي تليفون صغير كده يا دوبك برد على المكالمات وبقفل. قلت له طيب تمام، لما يبقى معاك بقى إن شاء الله هبقى أبعتلك صورتي. وبعد كده قفلت معاه. وبصراحة بعد ما هو كلمني حبيت كلامه جدا، وفكرت كده مع نفسي إن أنا أجيب له تليفون، بس ما كنتش عارفة أجيب له التليفون بأنهي مناسبة. لو جبت له في الوقت ده هيعرف إن أنا سارة الفيك اللي بتكلمه. أنا فكرت بقى بفكرة، وصحيت الصبح فعلا ولبست ونزلت في العربية ورحت أجيب له تليفون جديد. وطبعا علشان ما يبانش إن التليفون ده جديد طلعته من العلبة وفضلت أستعمله كده شوية. وبعد كده نزلت تحت لناصر وقلت له يا ناصر، أنا عايزاك بعد كده تبقى كل يوم كده تصور لي الزرع بعد ما ترشه، وبعد كده ما تهتمي بيه تصورهولي وتبعتهولي على الواتساب. قال لي بس للأسف يعني أنا مش عندي تليفون حديث مش هعرف أبعتلك. قلت له طيب ابقى عدي عليا وأنا هديك تليفون كان مركون عندي، يعني أنا مش بستعمله قوي. قال لي بس كده كتير يا هاني. قلت له لا مش كتير ولا حاجة، بتعالى بس. واليوم اللي بعده لقيت باب بيخبط، فتحت الباب لقيته ناصر. قلت له تعالى يا ناصر. قال لي لو ما جيتش في وقت مناسب خلاص هاجي وقت تاني. قلت له لا لا تعالى، خد التليفون اهو علشان تبقى تبعتلي الصور، صور الزرع كل يوم وبعتهولي على الواتساب. قال لي حاضر يا ست هانم. قلت له تعالى بقى اقعد جنبي علشان اعلمك ازاي تستخدم الواتساب. قال لي طيب ماشي. وبعد كده قعدت وقعد جنبي، طبعا المسافه بيني وبين ناصر كانت قريبه قوي. المهم فضلت اعلمه على التطبيق واقول له هتعمل ايه وهتتصرف ازاي. فهمت بقى ولا ما فهمتش؟ قال لي يعني بصراحه انا ما فهمتش قوي. قلت له طيب هعيد لك تاني وركز معايا، ورحت عيداله تاني لحد ما بقى فاهم. قال لي طيب تمام يا ست هانم. وبعد كده حسيت ان هو بيقرب جنبي اكتر، رحت انا بقى ساعتها قايمه على طول وقلت له لو في حاجه ابقى قول لي وانا اعرفها لك. قال لي خلاص تمام، وراح نازل علشان يشوف شغله. وانا طبعا دخلت اوضتي وفكرت في كل حاجه اللي هو كان بيعملها. يا ترى بيعمل الحاجات دي متعمد وعن قصد، ولا بيعملها مجرد صدفه كده، ولا ايه؟ ولا هل اللي انا حاسه بيه دي حاسه بالاحاسيس دي لوحدي، ولا انا مش فاهمه حاجه؟ وشوية ولقيت ناصر بيتصل بيا على أساس إن هو بيتصل على سارة، ففتحت وقلت له أيوة يا ناصر. قال لي أيوة يا سارة وحشتيني قوي. قلت له وأنت كمان. قال لي شفتي علشان خاطرك أنا نزلت وجبت تليفون جديد على طول علشان أشوفك، علشان تعرفي غلاوتك عندي. قلت له بجد؟ قال لي اه والله بجد، وكمان نزلت التطبيق اللي هتبعتيلي عليه صورتك. وطبعا أنا كنت مجهزة الصورة كده، كنت جايباها من على النت، وقلت له قلت في سيري اول ما يطلبها هبقى ابعتها له على طول. قال لي طيب يلا بقى ابعتيلي صورتك. قلت له بس انا قلت لك ان انا ما ببعتش صورتي لحد، بس علشان خاطرك خلاص هبعتها. بعد كده قلت له طيب ثواني وهقفل وهبعت لك الصورة. وبعد كده قفلت معاه ورحت بعتله الصورة اللي انا اصلا كنت جايباها من على النت. وبعد ما بعتها له لقيته بيتصل بيا كتير قوي قوي ورا بعض. رحت رد عليه وقلت له ايوه يا ناصر. قال لي بصراحة انت قمر قوي قوي قوي. قال لي يا بخت اللي عايشين معاكي واللي حواليكي، يا ريتني كنت انا اللي عايش مكانهم. هو قال لي كده وانا قلت له معقولة الصعايدة بيعرفوا يقولوا كلام حلو قوي كده؟ قال لي اه طبعا امال ايه. بعد كده جوزي لما رجع من الشغل سألني هو ناصر جاب مراته ولا لسه. قلت له لا لحد دلوقتي ما جابهاش. راح جوزي متصل عليه وقال له يلا تعالى اطلع لي بسرعة، وكان بيكلمه بعصبية. قال له هي مراتك لسه ما جاتش؟ قال له لا يا بيه هي لسه عند اهلها في البلد بتستأذنهم علشان تجيلي. قال له انا ما عنديش الكلام ده، هما يومين بالظبط ومراتك تيجي. قال له حاضر يا بيه. وبعد ما عدى يومين على طول جوزي سألني هي مراته جت ولا لا. قلت له لا هي لسه ما جاتش. قال لي طيب خلاص انا هتصل بيه وامشيه وخليه ياخد حسابه ويمشي. قلت له ليه تقول له كده؟ احنا خلاص مش عايزين حد غريب يدخل علينا، وناصر خلاص احنا عرفناه وهو عرفنا، وعرفنا ان هو ولد كويس ومحترم. خلاص خليه، احنا مش محتاجين مراته في حاجة. وبعدين لو مراته جت وولاده هيبقوا مصاريف علينا اكتر. قال لي مش مهم المصاريف. قلت له صدقني احنا دلوقتي مش محتاجين مراته في حاجة، ولو في اي حاجة ظهرت عليه انا كنت هعرفك على طول. المهم فضلت اقنع في جوزي لحد ما في الاخر وافق. وطبعا جوزي لما قال لي ان هو هيمشيه ساعتها قلبي وقع في رجلي. ولما جوزي اقتنع حسيت ان انا فرحت قوي معرفش ليه. ورحت قلت لناصر، قلت له يا ناصر خلاص مش محتاج ان انت تجيب مراتك، ويلا شوف شغلك وخلاص. قال لي بجد يا ست هانم شكرا جدا. وهو كمان لقيته فرح.
وفي يوم من الأيام جالي سخونية شديدة قوي وتعبت تعب شديد لدرجة إن أنا ما بقيتش قادرة أقوم من على السرير. فرنيت على ناصر وقلت له تعالى هاتلي الدواء ده من الصيدلية. وطبعا كان ناصر أول مرة يدخل عليا الأوضة وأنا نايمة يعني بالمنظر ده، بس ده كان غصب عني. أنا ساعتها ما كنتش قادرة أقوم من مكاني خالص. فخبط على الباب وقلت له تعالى تعالى يا ناصر ادخل. فلما دخل شافني نايمة على السرير. قلت له انت هتجيب لي الطلبات دي من الصيدلية علشان انا تعبانة قوي. قال لي الف سلامة عليك يا ست هانم. وحسيت ساعتها ان هو ما كانش سامعني، هو عمال يبص لي وكان عمال يبص لي جامد ويبص على وشي وعلى كل حاجة. قلت له انت سامعني يا ناصر ولا مش سامعني؟ قال لي سامعك سامعك يا ست هانم انا معاك اهو. شاورت له على الورقة وقلت له هات لي الطلبات دي من الصيدلية. راح جاب لي الطلبات وجالي وما تأخرش، جالي على طول. قال لي طب انتي دلوقتي حاسة بإيه؟ قلت له انا حاسة ان انا سخنة، بس انا دلوقتي هاخد الدواء وهبقى كويسة. في كرسي جنب السرير، جه وقعد على الكرسي ولقيته بيحسس كده على وشي، لقى وشي سخنة قوي. قال لي ايه ده يا ست هانم، ده انتي سخنة قوي، ما ينفعش تبقي كده، تعالي تعالي وانا هوديكي المستشفى. قلت له لا لا لا، انا هاخد الدواء دلوقتي وهبقى كويسة وممكن السخونية تنزل بالدواء. قال لي طيب تسمحي لي ان انا اعمل لك كمادات؟ قلت له لا يا ناصر انا مش محتاجة. قال لي علشان خاطري ما اقدرش ان انا اسيبك كده، هعمل لك كمادات. وراح جاب طبق بلاستيك وقال لي ان هو عايز قماشة يعني علشان يعمل لي عليها الكمادات وكده. طبعا هو فضل يدور وما لقاش، وانا كنت ساعتها مش قادرة اتكلم واقول له تعمل ايه. فراح جايب مية ساقعة وراح حاططها على وشي من غير اي حاجة. فضل يلمس بايده كده على وشي بالمية الساقعة شوية شوية، لقيته بينزل بايده على خدودي. قلت له خلاص يا ناصر انا بقيت كويسة. طبعا انا خفت يتمادى اكتر من كده وهو واقف يعني. فقلت له لا خلاص انا بقيت كويسة. قال لي خلاص يا ست هانم، وهو لقيته كده طالع على باب الأوضة وقال لي بصي يا ست هانم، انا عايزه اقولك على حاجه، هو البيه لو عرف اللي انا عملته ده هيزعل. قلت له لا ما تخافش، انا مش هقول له حاجه، مش هقول له اي حاجه، ما تخافش. وراح ناصر مشي وقفل الباب وراه. وطبعا بعد 3 ايام انا خفيت وبقيت كويسه. وطبعا افتكرت كل اللي حصل وحاولت ان انا اوقف نفسي، يعني وقف مع نفسي جا وقفه جامده وافوق لنفسي شويه. وقلت ايه ده، هو ايه اللي حصل وايه اللي انا عملته طول الايام دي؟ ما ينفعش كده، ما ينفعش ان انا ابقى ست هانم ومحترمه ويوم ما احب او يوم ما اتعلق بحد يبقى البواب بتاعي وهو اللي يسمعني وهو اللي يسمعني كلام حلو وهو اللي يعمل لي كل حاجه. لا، لازم افوق لنفسي، ما ينفعش ابدا اتمادى. ولو اتمديت يا ترى ايه اللي هيحصل بعد كده؟ طيب انا قدرت ان انا امسك نفسي مره واتنين وتلاته وما اتمداش، ممكن بعد كده بقى ما اضمنش ايه اللي هيحصل. ففكرت ان انا افوق لنفسي وان انا ابقى شديده مع ناصر شويه حتى في كلامي وفي تصرفاتي، وان هو ما يشوفنيش باي لبس غير باللبس اللي يليق بيا. وقلت في نفسي حتى لو جوزي كان مقصر معايا يعني من ناحيته من ناحيه معينه، مستحيل ان انا اقابل ان انا اعمل حاجه وحشه في حقه. وقلت في سري انا ممكن افهم جوزي واقوله ان انت مقصر معايا في كذا وكذا، بس ما ينفعش ان انا اعمل حاجه وحشه من وراه ومن ورا ظهره. وكمان عشان نفسي انا بصراحه استصغرت نفسي قوي وكرهت نفسي. وناصر لاحظ ان انا كمان بقيت بكلمه بشده وبحاسب في الكلام، بس بيني وبينكم ساعات بصراحه كده بضعف وبقول لا، انا بحن لناصر والكلام اللي هو بيعمله معايا والتعلق واهتمامه بيا، بس بحاول طبعا ان انا ما اسيبش نفسي وان انا افضل شديدة وصارمة وحاسبة في كلامي معاه. بس برجع وبحن تاني وبيني وبين نفسي بحس ان انا عايزة اتكلم معاه، بس انا بصراحة خايفة الايام اللي جاية تخليني اضعف اكتر من الاول وان انا ارجع تاني زي الاول مع ناصر. وخايفة طبعا لو رجعت زي الاول يحصل حاجات وتتطور حاجات اكتر من كده. عايزة رأيكم وتقولولي أعمل إيه، لأني بصراحة أنا مش عارفة أتصرف إزاي ومش عارفة هل أمشيه وأخلي فعلا جوزي يمشيه ونجيب واحد غيره ولا أعمل إيه، لأني بجد محتارة وخايفة إن الشيطان شاطر وخايفة إن هو يغلبني. ياريت تقولولي أعمل إيه وأتصرف إزاي.